من اليوم رايح ما بقى حاكل بيتزا، صح، ما بقى بدي اكل بيتزا الا اذا كانت مثل هاي. اسعد الله مساءكم. اليوم رح نعمل بيتزا غير شكل، حضروا الفيديو للاخر لانه في كتير تفاصيل اذا بتتبعوها رح تطلع معكم بيتزا ولا بايطاليا بيعملوها. لنحضر العجينه بدنا نبلش ب 700 ملل من المي تكون مسقعه، لانه كل ما كانت مسقعه كل ما تاخر مفعول الخميره بهالموضوع. هيك بنقدر نعجن وبس نخلص ساعات الخميره تبلش تشتغل. رح نخلط معهم 25 جرام ملح بحري ونخلطهم مع المي، فضلكم حركون ليدوب كل المي. هلا عندي هون كيلو طحين مخصص للبيتزا، هذا بسموه الزيرو زيرو. فيكم تستخدموا طحين الخبز اذا بدكم، المهم يكون اي طحين فيه بروتين اعلى من الطحين العادي. والشغله الثانيه اللي اليوم رح استعملها اللي هي عاده ما بستعملها هو الخميره الطازه. فهيدي عندي هون 5 جرامات خميره طازه. اذا ما عندكم خميره طازه فيكم تستعملوا الخميره الفوريه بس ثلث كميه الخميره الطازه. فانا رح احطها هلا بالطحين وفركها شوي صغيره بس لا تفرط بقلب الطحين. يعني رح نضيف المي ونحرك. هيك عجينه بتسهل عليكم كثير المكنه الشغل فيها. نحط كل المي ونبلش نحرك ونجرب قد ما فينا. هلا باول مرحله انه نبلل الطحين، اوكي. فانا عاده بهيك عجينه لما يكون فيها كثير مي بحب انه اول شيء بلل الطحين واتركها شوي ترتاح، هيك بتسهل علينا الشغل بعدين، يعني ما بتلزق بايدينا وبتعذبنا. هلا بس تصير العجينه كلها مبلله غطوها واتركوها ربع ساعه. هلا من بعد شي ربع ساعه ثلث ساعه هيدي العجينه هلا صار فينا نشتغل فيها بطريقه افضل. فبللوا ايديكم شوي صغيره عشان ما تلزق يعني اكيد. بدنا نمطها نرفعها يعني ونشد على بعضها. كل العمليه هاي العجن هي رح تكون عباره عن شد تكوين شبكه الجلوتين. فضلكم اكيد بللوا ايديكم بالمي. شوفوا كيف بتصير العجينه، يعني سوبر سهله انه واحد يشتغل فيها. هلا نفس الشيء بنحطها نتركها ترتاح كمان ربع ساعه. نعمل العمليه هاي شي 4 مرات بتطلع اخر شيء معنا العجينه يعني غير شكل. بنرجع بنعيد هلا نفس الموضوع، بنبلل ايدينا مي، نعمل لها شويه رياضه للعجينه. بنشيل بننزل على الطرف، بنشيل بننزل. نغطيها كمان ربع ساعه. ثالث مرة مثل ما عملنا بأول مرتين نرفع وننزل. هلا آخر مرحلة رح نشيلها من الجاب نحطها على الخشبة هون. نرفعها هيك بهالطريقة هاي ونضبها على بعض. نرفعها ونضبها على بعضها عشان آخر شي تكون صارت جاهزة للتخمير لتاني يوم. هلا بنجيب علبة أو تبر وير بنحط فيه زيت عشان بس نشيلها ما تعذبنا. أهم شي إنه تدهنوا زيت يعني كل الاطراف من تحت من على الجوانب. نشيلها مثل ما هي ونحطها. تاكدوا انه هذا الوعاء يكون اكثر من ضعف حجم العجينه، لانه هاي العجينه رح تنفخ كثير، فما بدنا اياها تنفخ وتصير برات العلبه. يعني نغطيها 24 ساعه بالبراد ونشوفكم بكره. وهيدي العجينه صار لها يعني من تقريبا 24 يمكن اكثر شوي. شوفوا بس تهزوها كيف تعمل. هلا رح نشيلها من الجاط رح ننزلها على هاي الخشبه. يا سلام يا سلام يا حبيبي. هيدي هلا بدنا نقطعها تقريبا 280 جرام كل قطعه. من بعد ما نقطعهم بنحط شويه زيت زيتون على ايدينا، لانه هيدي العجينه مثل ما بتعرفوا فيها كثير مي عشان ما تلزق بايدينا. ناخذ قطعه هلا وبدنا نشكلها بشكل كروي. هلا انتم يعني في كذا طريقه واحد ممكن يشكلها، بس بما انها كثير يعني العجينه رخوه شوي فيها مي زياده والجلوتين فيها كمان قوي، فلاحظوا يعني ما بدها شغل كثير. يعني مجرد ما تعملوها بهالطريقه هاي، مجرد ما تعملوها هيك خلص تشكل، بصير معكم كرويه. شوفوا هول هلا 6 حبات بتركهم يرتاحوا هلا شي ربع ساعه ثلث ساعه، وبرجع بدي بس اعمل لهم هيك شويه تكوير اكثر من هيك عشان خلص نتاكد انهم صارت مزبوطه وشاده. هول هلا الطبات تقريبا صار لهم شي ساعه مثل العاده. شويه زيت زيتون على الايدين عشان ما تلزق يعني. وهي شو اسمه بالعلبه هون رح ارفعها بهالطريقه هاي، اوكي. بس ضبها على بعضها بهالطريقه، ما بدنا نعمل شيء ثاني يعني، بس نكورها نعطيها شكل مزبوط يعني.
نرفعها هيك. شايفين كيف قديش هي رخوة بس بنفس الوقت يعني ماسكة ومشدودة مظبوط. غير شكل. شوفوا لي من النطابات يعني رهيبين. نغطيهم هلا ونتركهم يرتاحوا كمان شي ساعة لساعتين حسب حرارة الغرفة. هون الحرارة تقريبا هلا 20 21، فممكن بعد ساعة ونص ساعتين تكون صارت يعني حجمها مناسب لنحطها بالفرن. الفرن هلا صار مولع نار. رح نحضر صلصة البندورة. عندي علبة بندورة مقشرة مع الصوص تبعها. بنحطهم بجاط، هنرش فوقهم تقريبا شي معلقة صغيرة ملح أو أقل شوي، وأنا بحب تكون هيك فيها لدعة حر. رح هيك فتفت شوية ريحان بيطلع بتعطيها طعمة غير شكل. اوكي هلا انه معسهم يعني هذه ما بدها مكنه، فيكم تعملوها على الخلاط اذا بدكم، بس البندوره كثير كثير طريه فما بحاجه لخلاط. يعني جهزنا الطاوله، عندنا الصلصه، الجبنه، اكيد العجين صاروا محمرين هون مثل ما شايفين. اول شيء حنحط السميد على الطاوله على الخشبه هاي. هذا سميد كثير كثير ناعم، فهذا انا بفضله على الطحين بعمليه الفرد. بالمشحاف بنشيل شوي سميد ونحطها على الارض قبل ما يعني عشان ندخل السميد تحت العجين. بنشيلها ونحطها فوق السميد ضربة واحدة، يعني ما بدها أكتر من هيك. فهلا تأكد إنه السميد واصل على كل العجينة. شوي شوي نكبسها بهالطريقة هاي، ونرجع نقلبها نكبسها بإيد واحدة إذا بدكم أو إيدتين ما بتفرق. المهم إنه نوصل الغاز هيدا اللي بالعجينة على طرف العجينة. هلا المرحلة الثانية هي انه كمان نوسعها بهالطريقة اذا بدكم. يعني في كثير طرق واحد ممكن يوسعها، بس لاحظوا كيف العجينة قديش انها قوية. اوكي خلص هذه هي ما بدها شغل. اول شيء البندورة، الصلصة، شوية صلصة. لاحظوا كيف بعد فيها يعني قطعة بندورة. انا هيك بحبها، ما بحبها تكون يعني شو اسمه مفرومة على الاخير بصير مثل المي. فشوية جبنة بيكورينو تعطيها كمان هيدي نكهة غير شكل. نرجع اكيد جبنة الموزاريلا. هيدي جبنة انا بشتريها فريش مقطعة قطع مربعات، يعني ما بدنا كتير يعني كمان نعبيها كتير جبنة. بنحط اكيد زيت زيتون، شوية زيت زيتون وشوية حبق، ورقتين حبق. في ناس بتحط الحبق من بعد الفرن، في ناس بتحطه قبل الفرن، او حتى البيتزا على الخشبة. ومن بعد ما نحطها على الخشبة هي حطها هون بنوسع البيتزا. اوكي فهيدي الفكرة انه نكبر حجم البيتزا، لانه قبل ما كانت بالحجم اللي بدنا اياه نحن، فهيك بنكبرها وندخلها على الفرن. يا سلام يا سلام يا سلام على الغرام، على الحب. نجرب الحرف اول شيء. شوفوا الحرف، شايفين كيف فاضي ولا شيء من ميلتين. بسم الله الرحمن الرحيم. طعمة الخبز، العجين، الحطب رائعة جدا. بناكل بيتزا هلا، شيء فظيع جدا. إذا حبيتوا اللي عملناه اليوم ما لكم غير تكبسوا على الفيديو اللي هون لتشوفوا كيف تعملوا بيتزا بطريقة البولش من دون نطرة لتاني يوم.